بسم الله الرحمن الرحيم. قال سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. صدق الله العظيم. السلام عليكم. اسمحوا لي أشارك معاكم الفيديو ده النهاردة بنية علم ينتفع به. الفيديو ده عن إزاي نعمل Automatic Receipt Printing using Oracle ABEX. إحنا عملنا ERP System باستخدام Oracle ABEX وهو Web Based Application. ال ERP ده كان موجه للريتيل بزنس، وهو طبعا كان فيه بوينت اوف سيل. واجهتنا مشكله ان احنا عايزين نعمل دايركت ريسيت برينتنج بعد ما العمليه تخلص، لان في الريتيل بزنس لازم بنبقى محتاجين السرعه في البرينتنج بتاع الريسيت بعد ما اول ما يسيب الكاشير العمليه بتاعته، تمام، عشان خاطر بيبقى فيه لاين واقف ومحتاجين السرعه. طبعا ده بيبقى تايم كونسيومينج لو كان هو الموضوع قايم على البي دي اف اكسبورتنج، او لو كان في انترميديت ستيب او اي حاجه زي كده. عملت سيرش على الانترنت كتير قوي، تمام، عشان الاقي حل للموضوع دوت، ما لقيتش. فقررت ان انا احاول ان انا الاقي حل للموضوع دوت، والحمد لله ربنا وفقني. بعد 3 شهور من العمل المتعب يعني، تمام، لقيت حلين، مش حل واحد الحمد لله، تمام. وده هما قايمين على الجافا بروجرام انتجريشن مع الاوراكل داتابيز والاوراكل ايبكس. ناخد فكره عامه عن الطريقتين. الفكره بنبدا من الايبكس، نعمل دايناميك اكشن او بروسيس، بتعمل رن للسكادجول جوب. السكادجول جوب دي بتكسكيوت جافا سمول بروجرام كده، تمام، عشان خاطر ان هو يعمل امر طباعه للجاسبر ريبورت اللي هو بيبقى اللي اوت بتاع الريسيت بتاعنا. دي كانت الطريقه نمره 1. الطريقه نمره 2 ان هو برضه بيكون فيه من الاوراكل ايبكس دايناميك اكشن او بروسيس، بتعمل كول لجافا كلاس از ستورد بروسيجر، تمام، والستورد بروسيجر دي بتعمل برضو امر طباعه للجاسبر ريبورت. نخش في التفاصيل، نشرح اول طريقه. اول حاجه بنعملها اللي هو الجاسبر ريبورت، تمام، ان احنا بننشئ بروجكت ويكون لينكد بالداتابيز بتاعت الاوراكل ايبكس سكيما بتاعتنا، تمام. وبعدها بننشئ جاسبر ريبورت لاي اوت حسب التصميم اللي احنا عايزينه او حسب متطلبات العميل اللي احنا بنشتغل معاه، تمام. بنكريت بارامتر يكون داتا تايب بتاعه انتجر، تمام، ونعمل كريت لكويري بوير كونديشن يكون الترانزاكشن اي دي بتاعت اللي هو العمليه اللي هو بيعملها الكاشير، تمام، بتكون بتساوي البارامتر اللي احنا عاملينه. وبنعمل كومبايل للريبورت دوت ونسيب الريبورتين في باث معين احنا عايزينه اللي احنا بعد كده تمام. طيب تعالى نشوف الموضوع ده بيتعمل ازاي. احنا عملنا هنا بروجكت، تمام، باستخدام الجاسبر سوفت ستوديو. صممنا اللاي اوت بتاعنا اهو وعملناه، تمام، وادي البارامتر اللي احنا عايزينه، تمام. احنا هنسميه بار اتش سيلز، ده النيم ده اوبشنال اللي بتعمله، تمام. وادي الداتا تايب بتاعته اللي هو بيبقى انتجر، حلو. وادي الكويري بتاعنا، تمام، كويري سيكوال كويري عادي جدا، مفيش اي مشكله، تمام، بحيث ان هو يبقى فيه الفيلدز اللي انا هستخدمها في الريسيت بتاعي، تمام. ويكون في ادي اهو الوير كونديشن، تمام،
اللي هو ادي الاي دي اللي احنا عايزينه يساوي البارامتر اللي احنا كنا مكريتينه. تمام، يبقى احنا كده خلصنا من ايه؟ من اول خطوه. تمام، نخش تاني على تاني خطوه، ان احنا هننشئ جافا سكول بروجرام. تمام، هننشئ جافا كلاس باستخدام اي دي اي عندك، نت بينز، كلابس، اي دي اي انت بتحب تستخدمه. والجافا كلاس ده يكون فيه مين ميثود. تمام، وهنعمل فيه كول لل الجاسبر ريبورت من الباث اللي احنا كنا عاملينه مسيبين فيه الجاسبر ريبورت بتاعنا. تمام، هنحط فيه الداتابيز انفو. تمام، اللي هي زي ايه؟ الدرايفر بتاع الاوراكل ونحط اليو ار ال بتاعه واليوزر نيم والباسورد. تمام، هنعمل هننشئ انتجر. تمام، مثلا هنسميه ال مثلا فور اكزامبل. تمام، وهنعمل اسايننج للفاريبل ده. تمام، ان هو بيساوي الارجمنت الاندكس 0 بتاعه. اوكي، ودي هنعرف ليه هنعمل بيها ايه يعني. هنكريت هاش ماب. تمام، ونحط فيها الجاسبر ريبورت بارامتر يكون بنفس الاسم بتاع البارامتر اللي احنا عملناه في الجاسبر ريبورت. تمام، ونحط فيه كمان اللي هو الانتجر اللي احنا كنا ايه عاملينه، عشان خاطر هو ده اللي هيباس الفاليو بتاعت البارامتر للجاسبر ريبورت. تمام، وهنعمل ايه اخر حاجه؟ الكوماند اللي هو بيعمل دايركت ريسيت برينتنج. تمام، هو الكوماند ده بيطبع على الديفولت برينتر اللي موجوده عندك على الجهاز. يعني اذا كانت هي مع نتورك او يو اس بي او ال بي دي وات ايفر هي ايه. تمام، فهي هتطبع على الديفولت برينتر على طول. تمام، طيب تعال نشوف الكلاس ده هنعمل ازاي. موضوع بسيط جدا. تمام، ادي الامبورتس بتاعت الجافا. تمام، عشان خاطر يشتغل بيها السمول بروجرام ده او الجار ده. تمام، اول حاجه ان احنا هنعمل سترينج للباثز بتاعتنا اللي هو بتاعت الجي ار اكس ام ال والجاسبر، وهنعمل كوماند لايه عشان خاطر يعمل كومبايل للريبورت ده. تمام، وادي الداتابيز انفو بتاعتنا، ادي الدرايفر بتاعها جي بي سي. تمام، وادي اليو ار ال بتاع الداتابيز بتاعتنا اللي هي بتاعت السكيما بتاعت الاوراكل ايبكس. تمام، وادي اسم السكيما او اليوزر. تمام، وادي الباسورد بتاعته. اوكي، هننده الدرايفر وهنفتح الكونكشن. تمام، وادي ايه الانتجر اللي احنا عرفناه وقلنا ان هو بيساوي الارجمنت اندكس 0. تمام، او هو نمبر 0. تمام، طبعا هنا في بارسنج هنعمله عشان خاطر النوع بتاع الارجمنت ده بيبقى string، فاحنا عايزين نحوله لانتجر، فلازم نعمله ايه؟ بارسنج. تمام، هنكريت اللي هي الهاش ماب، سوري هاش ماب. تمام، وهنحط فيها اللي هو البارامتر اللي هو بتاع الجاسبر ريبورت، وهنحط فيه الانتجر بتاع اللي احنا عاملينه ده اللي احنا مسمينه ده. اوكي، ولازم طبعا يكون بنفس الاسم اللي هو احنا عاملينه في الجاسبر ريبورت عشان خاطر ما يحصلش اي مشكله عشان يقدر يبدأه اصلا. تمام، ادي الكوماند بتاع الفيلنج بتاع الريبورت ان هو بيفتح الكونكشن ويحط فيه اللي هو الهاش ماب بتاعتنا. تمام، ويجيب اللي هو الفايل نيم اللي احنا كنا مسمينه فوق. اوكي كده. تمام، هنا احنا عاملين اللي هو ما يبقاش فيزيبل عشان خاطر ان هو ايه
احنا مش محتاجين ان هو يبقى نشوف الريبورت، احنا محتاجين ان هو يطبع. تمام. فده الامر بتاع الطباعه اللي هو البرنت مانجر. برنت مانجر بيبرنت على طول على الديفولت برينتر اللي اتاتش بالجهاز اللي عليه الجوب. اوكي، بس كده ادي كده ايه الكلاس بتاعنا او الجافا سمول بروجرام بتاعنا كده ايه خلاص. اوكي، طيب ايه فايده الارجيومنت ده؟ احنا دلوقتي عشان خاطر نشتغل، عشان خاطر نباص الفاليو بتاعت الانتجر ديت من بره، احنا هنكسكيوته بكوماند لاين. في الجافا لو احنا عملنا الكوماند بتاع سي ام دي دوت، ده المكان بتاع الانتجر بتاع سوري الارجيومنت ده اللي هو الاندكس 0 بتاعه. لو احنا بعد كده لو كان في كذا ارجيومنت احنا متعرفينهم بنعمل كوما ونحط ايه اللي بعد منه الاندكس اللي بعد منه الاندكس اللي بعد منه الاندكس اللي بعد منه. اوكي، فده عشان خاطر اقدر ان انا ابعت فاليو وانا باكسكيوت الجافا جار. فعشان كده احنا عملنا اسايننج، ودي كانت فايده ان احنا عملنا اسايننج للانتجر ان هو بيساوي الارجيومنت ايه 0. اوكي، وده انا عامل فايل ده بس عشان خاطر ان انا اتست بيه ان انا لو رنيته هيكسكيوت وهيبعت الايه القيمه دي اللي هي مثلا 181 اللي هو رقم الاي دي ترانزاكشن. اوكي، تالت خطوه معانا ان احنا هننشئ سكادجول جوب. هنروح على السيكوال ديفلوبر. تمام. اوكي، وتحت هنعمل كونكشن مع السكيما بتاعت الايبكس. تمام. تحت السكيما ديت هيبقى في حاجه اسمها سكادجول. تمام. تحت السكادجول ده في حاجه اسمها جوبز. تمام، طبعا كلنا عارفين الكلام ده. هنعمل كرييت لنيو سكادجول جوب. اوكي، وهنديلها نيم وهنديلها الديسكربشن، وهيكون التايب بتاع الجوب ده اكسكيوتبل. وامتى هتكسكيوت وين تو اكسكيوت هتبقى immediate. تمام. والفايل الاكسكيوتبل اللي هو هندي المسار بتاع السي ام دي اللي هو الكوماند بتاع الويندوز. تمام. وجوه الجوب دي هنعمل 3 arguments. تمام. اول argument يبقى ايه على سي، ده عشان خاطر نعرف الويندوز ان ده كوماند. تمام. تاني argument هنقول له على الكوماند اللي احنا هنعمله اللي هو بتاع ستارت جافا جار. طبعا ده معروف، ده اللي بيعمل ايه بيرن الجافا جار. اي جافا جار انت عايز ترنه من على ويندوز من كوماند لاين بتبقى ايه هو ده الكوماند بتاعه، وبتحط له الباث بتاعه والايه والنيم بتاعه. تمام. وتالت ارجمنت معانا اللي هو هيبقى هنقول ان هو بيساوي نال، وده عشان خاطر ان احنا اللي هنقدر ان هنبعت ليه الفاليو بتاعته من الاوراكل ايبكس من الدايناميك اكشن اوت بروسيس. اوكي، تعالى نشوف دي هتتعمل ازاي. ادي الكونكشن بتاعتي بتاعت الاي ار بي. ادي السكادجولر، ادي الجوبز اللي موجوده، ودي الجوب اللي احنا كريتناها. تمام. ادي شكلها. تعالى نعملها edit من جوه الاوراكل سيكوال ديفلوبر. زي ما احنا قلنا هنعمل لها نيم، ديسكريبشن، ادي الديسكريبشن بتاعها. تمام. التايب هو جوب اكسكيوتبل، وادي الاكسكيوتبل الفايل او البروجرام. تمام. ادي المسار بتاعه، وانها امتى هتكسكيوت immediate. طيب الجوب ارجيومنتس، ادي اول فاليو معانا اللي هي
سلاش سي، وادي الكوماند اللي هيرن الجافا جار. وده كان اخر رقم كان انا كنت بجرب بيه عشان خاطر اشوف انها شغاله ولا مش شغاله. تمام، هي المفروض تبقى ايه هنا نعم. اوكي، طيب نيجي لاخر خطوه، ان احنا من جوه الايبكس هننشئ دايناميك اكشن او بروسيس على حسب ما احنا عايزين. اذا كان دايناميك اكشن ان احنا مثلا تكون مربوطه باكشن معينه، او بروسيس ان احنا نقول له ان هي ايه افتر سبميت. تمام، من الايبكس هنأديت اللي هو البوينت اوف سيل فور، وهنكريت دايناميك اكشن. الايدنتيفيكيشن هنعمل ايه اكسكيوت بي ال سيكوال كود. تمام، في الكود اريا هنحط الكومنت كود بتاعنا اللي هو هيبقى بيرن السكادجول جوب، وهنعمل سيت للارجيومنت اللي هو الثيرد ارجيومنت. تمام، ان هو بيساوي الايه الترانزاكشن اي دي اللي هو البيج فاريبل اللي عندنا جوه الايبكس. تمام، واحنا لما كده بعد كده لما هنرن الابلكيشن بتاعتنا هيطلع لك بقى ساعتها ريسيت برنتنج، وكده يبقى احنا ايه شغلنا خلص. تمام، تعالى نشوف الكود ده شكله ايه. دي البيج بتاعتنا على اوراكل ايبكس. تمام، عملنا هنا بروسيس. تمام، اوكي، واخترنا التايب بتاعها بي ال سيكوال كود. تمام، ادي الكود بتاعنا. اول حاجه ان احنا لازم نسيت الفاليو بتاعت اللي هو الارجيومنت. تمام، وهنقول له الجوب نيم هي ايه. ادي الجوب نيم بتاعتنا اللي احنا كنا مكريتينها على سيكوال ديفلوبر. تمام، وهنقول له البوزيشن انهي بوزيشن فيهم اللي هو الثيرد. تمام، والفاليو بتاعته اللي هي الفاريبل بتاعنا اللي هو بتاع البيج نمبر 351. تمام، وهو اللي هو ايه اسمه كذا اللي هو اسمه ده. تمام، وهنرن الجوب بتاعتنا. ادي الجوب نيم بتاعتنا، ونقول له ايه ان هو يوز الكرنت سيشن. اوكي، كده يبقى خلصنا، واحنا كده ايه قدرنا ان احنا نعمل دايركت ريسيت برينتنج من ويب بيست ابلكيشن باستخدام الجافا انتجريشن. تمام، مع الاوراكل داتابيز والابلكيشن بتاعتنا باستخدام الاوراكل ايبكس. وكده يبقى خلصنا. نشوفكم ان شاء الله في الفيديو اللي جاي بيشرح السكند ميثود ان شاء الله. شكرا.